السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا سيونس نيميرو 3 concernant la leçon ديال la projection dans le plan. إذا بالنسبة لا سيونس نيميرو 1 ولا سيونس نيميرو 2 ولا سيونس نيميرو 4 غتلقاو لي ليال ديالهم في الديسكريبسيون، يعني الروابط ديال الحصص 1 2 و4 غتلقاوهم في صندوق الوصف. بهذه الطريقة هذه يمكن لكم يعني تعرفوا اشنو درنا وشنو لي سيونس اللي جايين من بعد. دونك بالنسبة للسيونس نيميرو 1 درنا اكزرسيس نيميرو 1، بالنسبة للسيونس نيميرو 2 درنا اكزرسيس نيميرو 2، بالنسبة للسيونس نيميرو 3 هنا عندنا اكزرسيس نيميرو 3. إذا هنا عندنا ABC est un triangle, M milieu de segment BC et D le point tel que MD égale à 1 sur 4 MA. Soit E, le projeté de D sur la droite BC est parallèle à la droite AB. Et F, le projeté de D sur la droite BC est parallèle à la droite AC. La première question, construire la figure. إذا هنا بالنسبة للconstruction ديال la figure كنا تكلمنا على الكونستركسيون ديال لي فيغور. عطيتكم تقريبا الحالات اللي كاينين في الدرس ديال كالكول فيكتوريال اللي هو في الحصه رقم 2. دونك بالنسبه للتلاميذ اللي شافوا هذيك الحصه راه غيعرفوا كيفاش كنرسموا يعني لا فيغور. دونك اول حاجه غنرسم التريونغل اللي هو ا بي سي. Donc voilà, triangle A, B, C. Donc ABC est un triangle. M milieu de segment BC. Donc elle est تقريبا 20, 22. Donc divisé par 2 il y a 11. Donc نديرو هنايا le point M. M هو الميليو M هو الميليو du segment BC. عندي واحد le point D. D le point tel que MD égale à 1 sur 4 MA. أولا خاصنا نرسم MA. MA هي هادي. دونك اشنو عندي دابا MA غنقسمها على 4. دونك MA غنقسمها على 4 سيتادير هنايا 2,5 5 7,5 et 10. دونك ها هي ام ا قسمها على 4 1 2 3 4 ديال القطع. دونك دي غتكون في القطعه الاولى. دي غتكون في القطعه الاولى من جهه هنا الاصل هو ام. دونك انا غادي من ام لجهه ا غنوصل للقطعه الاولى غنحبس هنا غندير هنايا لو بوين دي. فوالا دونك دي هي هادي هو هذا لو بوين دي. الوغ هو هذا هو لا فيغور. ونكمل عندي او سوا او لو بروجتي دو دي. البروجتي ديال هاد دي غيكون على سور بي سي. هاد دي غندير هاد البروجتي دي على هاد لا دروات بي سي اي باراليل ا بي، سيتادير يكون باراليل هاد لا دروات اللي هي ا بي. دونك كيفاش غنرسم هاد البروجتي؟ دونك قلنا غيكون باراليل ا بي. دونك غندير هنا بيربونديكولار. دونك عندنا باراليل. دونك غنرسمو على بي سي هو باراليل ا بي. فوالا تقريبا غنستعمل الطريقة ديالي الخاصة. فوالا دونك هنا عندي بيربونديكولار وهنا عندي بيربونديكولار، سيتادير هادو غيكونو باراليل. فوالا
دونك هنا عندي او بروجيتي دو دي او لو بوين او هذا البروجيتي دو دي sur BC est parallèle à la droite AB. Et F, le projeté de D. Kinta, F projeté ديال le point D. Fin, sur BC. هاي BC. ولكن هاد المرة parallèle à AC. هاي AC. Donc نرسم. Donc غندير واحد البيربونديكولير على AC. وندير ثاني بيربونديكولير مرة أخرى. Pardon. دونك هنايا عندي بيربونديكولير هذا بيربونديكولير هذا وعندي هذا بيربونديكولير هذا دونك اوتوماتيكمون غيكون هاد لي دو دروات باراليل فوالا. دونك هنايا عندي لو بوين اف تقريبا. دونك هو هذا الشكل. دونك نعاود عندي ام milieu de segment BC وعندي E projeté de D sur BC et parallèle à AB هادو parallèle وعندي F le projeté de D sur BC et parallèle à AC هادو sont parallèles. Donc هادي بالنسبة la première question. دابا غندوزو la deuxième question. Donc la deuxième question montre que ME égale à 1 sur 4 MB. ME égale à 1 sur 4 MB et MF égale à 1 sur 4 MC. إذن هذه هي لا كيستيون. دونك بويسك هنايا عندي واحد الملاحظة، عندي هنا 1 sur 4 هنا 1 sur 4. إذا غنشوف شنو هي العلاقة بين هذه وهذه. أول حاجة يعني كطيح في الدماغ ديالي هي أنني هنا عندي 1 sur 4 1 sur 4 ربما كاين علاقة بين هاد الجوج. واخا هنا عندي M هنا عندي M هنا عندي E هنا عندي D. اشنو كان عندي في الأول؟ هنا M وهنا D هنا E. دونك اش كتجي D بالنسبة ل E باغ اكزومبل؟ D هنايا اشنو هي D بالنسبة ل E؟ وبيان اشنو هي E بالنسبة ل D؟ عندي E عندها واحد العلاقة مع D. كيفاش؟ E البروجتي ديال D sur BC et parallèle à B. يعني هي هادي عندي E البروجتي دو D sur BC et parallèle à AB. مزيان. إذا كنتكلمو دابا على البروجتي sur BC et parallèle à AB. وشنو هو البروجتي ديال لو بوين M؟ هاد لو بوين M يعني هو هذا البروجتي ديال M على نفس لا ضوات BC et parallèle à AB هي M نيت. دونك M كتعطيني M و D كتعطيني E و M هي M. وبالنسبة ل A اشنو هي البروجتي ديال A على هاد لا ضوات BC et parallèle à B؟ البروجتي ديال A راه هي B. إذا هنا غنخدمو بهاد البروجيكسيون. إذا غناخدو soit donc soit la projection sur BC est parallèle à AB. On a البروجتي ديال M هي اش؟ البروجتي ديال M على BC هي نفسها. اشنو هي البروجتي ديال D؟ البروجتي ديال هاد D على هاد BC. البروجتي ديال D هي E. البروجتي ديال D هي E.
وعندي البروجتي ديال قلنا ام هي ام البروجتي ديال ا لو بروجتي ديال ا على بي سي هو هاد لو بوين اللي هو بي. فوالا دابا درنا البروجتي ديال هادوك لي بوين كاملين. اي اشنو عندي ام او او بيان ام دي عندي هادي ام دي اعتمدت على هادي ايكالا 1 sur 4 ام ا. اي بويسك دونك درت واحد العلاقة بين هادي وهادي. قلنا هنايا البروجتي ديال ام هي ام البروجتي ديال دي هي او البروجتي ديال ا هي بي. دابا خاصني نتكلم على 1 sur 4 1 sur 4. شنو قلنا على 1 sur 4 1 sur 4 et puisque la projection هي اللي مهمة هي الجوستيفيكاسيون. la projection conserve le coefficient d'alignement. هذه خدمنا فيها في جميع الحصص ومهمة. دونك قلنا البروجتي ديال ام هي ام البروجتي ديال دي هي او ايكالا قلنا هنا بويسك لا بروجيكسيون كونسيرف لو كوفيسيون دالينيومون الكوفيسيون هنا هي 1 sur 4 غتبقى 1 sur 4. اشنو البروجتي ديال ام هي نفسها هي ام البروجتي ديال ا هي بي. هذه هي اللي بغينا نبينو اي فوالا لا ريبونس بالنسبة برومييرمون. دابا غنمشيو للثانية. هنا عندي 1 sur 4 هنا 1 sur 4 اذا اوتوماتيكمون كاينه علاقه بين هذه وهذه. هنا عندي ام هنا ام يعني البروجتي ديال ام هي ام. هنا عندي دي وهنا اف واخا دي اف. دونك اشنو هي اف؟ اف هي البروجتي ديال دي سور هاد اف البروجتي ديال دي سور بي سي ولكن هاد المره باراليل ا سي هادو سون باراليل. اذا هو هذا باش غنخدم هاد الجمله الثانيه باش غنخدم اف لو بروجتي دو دي سور بي سي اي باراليل ا سي. دونك غنستعمل لا بروجيكسيون سور بي سي اي باراليل ا سي. دونك سوا بنفس الطريقه اللي درت هنايا ولكن هاد المره البروجيكسيون سور بي سي اي باراليل ا سي سوا لا بروجيكسيون sur la droite BC est parallèle à AC. On a le projeté ديال M. le projeté ديال M على نيت BC هي نفسها هي M. le projeté ديال D. le projeté ديال D على BC ولكن parallèle à AC دونك دي غتجي هنا هي F. et le projeté ديال A على BC هي C. projeté ديال A égale à C. et on a غناخدو هادي le point de départ MD égale à 1 sur 4 MA. دونك درنا العلاقات بين هاد لي بوين هادو وهاد لي بوين d'arrivée. خاص دابا نهضر على 1 sur 4 et puisque ou bien on sait que et puisque la projection conserve le coefficient d'alignement donc قلنا البروجتي ديال M هي M البروجتي ديال D هي F إيكالا 1 sur 4 الكوفيسيون غيبقى البروجتي ديال M هي M نفسها البروجتي ديال A هي C. et voilà la réponse اللي بغينا نوصلو ليه. دونك هذا فيما يخص
la question numéro 2. D'abord, ندوزو la question suivante. Alors, بالنسبة ل troisième question, déduire que. ملي تيكون عندي déduire que يعني من خلال ما سبق. Donc, déduire que M est le milieu de segment EF. إذا شنو عندي قبل؟ عندي قبل ME égale 1 sur 4 MB وعندي MF égale 1 sur 4 MC وعندي هاد لي دوني اللي هنايا. دونك شنو بغيت نبين؟ بغيت نبين أن M milieu de EF. ولكن قبل راه كنعرف بلي راه M milieu de BC. دونك M milieu de BC. دابا لا كيستيون بغينا نبينو أن M milieu ديال EF. إذا هنايا باش نبين هادي باغ اكزومبل خاصني نقلب مثلا نبين بأن مثلا باغ اكزومبل FM إيكالا ME. إلا بينت هادي اش كنقول؟ يعني M ميليو ديال EF أو بيان EM إيكالا MF EM إيكالا MF. إلا لقيت تاني هادي، إلا لقيت EM إيكالا MF سيتادير M ميليو ديال EF. يقدر مثلا نبين أن EM إيكالا EM هي 2 fois EF 2 EF أو بيان MF باردون هنا EM هي 1 sur 2 1 sur 2 النصف. EM هي 1 sur 2 EF ou bien MF égale 1 sur 2 EF إلى آخره. كاين بزاف ديال الطرق. دونك أنا نحاول باش نبين وحدة من هادو. أشنو عندي؟ بويسك ليا ديدوير يعني دابري داكشي اللي عندي قبل. هنا غناخدو مثلا إلا خديت باغ إكزومبل هادي أونا غناخدو ME égale 1 sur 4 باغ إكزومبل MP. نبدا بها. عندي ME هي 1 sur 4 MB. وشنو كنعرفو على M ميليو دو سيغمون CB. فوالا. إذا MB نقدر نعوضوها بCM لأن في هاد الأخرى هادي اللي فيها F كاينة هنا MC. إذا غنحاولو واش ممكن نشونجيو هاد MB نخرجوها هي MC ولا CM بحال إلا قلبناهم راه ماشي مشكل. دونك من بعد نقلبو لو سين. المهم واش كاينة علاقة بين MC و MB. MC مع MB عندي M ميليو دو سيغمون BC. إذا راه MB إيكالا MC. هنا غنديرو هنايا ME ou bien ME فوالا ME إيكالا 1 sur 4 MB. غنعوضها ب CM. خاص يكون عندهم نفس لو سونس ردوا البال حيت فيكتور كنتكلم على فيكتور MB غنعوضها بفيكتور CM. علاش لأن M milieu de BC car M milieu de segment BC. وشكون اللي قالها لنا؟ ها هي في المعطيات M milieu de segment BC. فوالا. يعني MB إيكالا CM. دونك أنا درت لكم غير باش تفهموا جيستيفيكاسيون كيفاش بدلت أنا هادي بهادي. مزيان. ملي غنوصلو لهاد ليطاب هادي اللي هي ME إيكالا 1 sur 4 MC غنحتاجو هادي. إي وشنو عندي آخر؟ عندي MF إيكالا 1 sur 4 MC إي MF إيكالا 1 sur 4 MC. فوالا. وإلا بغيت أنا هاد MC نرجعها CM يعني خاصني نقلب هاد لي بوين. وإلا قلبنا هاد لي بوين دابري داكشي اللي قلت لكم ديال كالكول فيكتوريال إلا قلبنا هاد لي بوين إما نقلبو لو سيني وهادي نخليوها كيما هي أو بيان نقلبو هاد لي بوين ونقلبو هاد لي بوين ولو سيني ما نقيسوش. هنايا ألوغ MF نقلبو هاد لي بوين وي ألوغ غتولي FM
Fm égale 1 sur 4 Cm. عندي هنا 1 sur 4 Cm وعندي 1 sur 4 Cm c'est-à-dire هادو بحال بحال. Donc Fm égale Me. علاش؟ لأن عندي ME كتساوي 1 sur 4 Cm وعندي Fm كتساوي 1 sur 4 Cm. بما أن هادو بحال بحال إذا هادو بحال بحال. Donc Fm égale Me. ها هي اللي كنا بغينا نبينو. هذه غير وحدة من بين مجموعة ديال العلاقات. دونك هذه لقيناها. عندي Fm égale Me. إذن غنقولو هاد M est le milieu de segment EF. D'où M est le milieu de segment EF. Et voilà la réponse de la question. Donc d'abord la quatrième question. Alors, بالنسبة la question numéro 4, la droite ED coupe AC en K. Montrez que CE égale à 5 sur 8 CB. إذا نحط بعد هذوك المعطيات اللي كانوا عندي قبل. دونك أنا حطيت هاد المعطيات ربما نحتاجهم ربما. إذا إلا بغيت نبين هادي أون غناخدو هاد سي او وغندخل بين النقطة سي و او واحد النقطة سيتادير غنستعملو شارل. أون سي او إيكالا في نظركم شنو هي النقطة اللي غندخلو بين سي و او؟ دونك هنا عندي معنديش هنا سي، هنا عندي سي اشنو حداها ام. فوالا سي حداها ام، هاهي سي حداها ام و او شنو حداها او حداها ام. اذا غنحاول باش ندخل النقطة ام. دونك هي سي ام بلس ام او. اذا en utilisant la relation de Charles. دونك ام سي بلس ام او هي سي او، هاهي واخا. دابا بغيت لو بوين داريفي تكون سي بي، خاصني نجبد يعني الفيكتور سي بي. سي ام فين هي سي ام؟ سي ام وانا باغي سي بي، باغي سي بي هاي، ولكن هنايا عندي سي ام. سي ام اشنو غتساوي سي ام الا بغيت ندير المقارنه بينها وبين سي بي؟ سي ام هي النصف ديال سي بي، سيتادير ان دومي، لا مواتيي. سي ام ايكالا 1 سور 2 سي بي. علاش؟ لان عندي ام ميليو دو سي بي. دونك هنايا اي puisque M milieu de segment BC, M milieu de segment BC, alors CM شنو غتساوي لنا؟ CM égale à 1 sur 2 CB. 1 sur 2 CB. دونك أنا لقيت دابا CM فيها CB اللي باغي أنا CB. هادي دونك المشكلة تحل. دابا خاصني ME. ME ها هي شحال كتساوي 1 sur 4 MB. وشنو هي MB؟ MB هي 1 sur 2 CB. علاش؟ لأن M مليو ديال BC. عندي M مليو ديال BC A. دونك عندي هنايا قلنا ME باردون ماشي ME. ME هنايا كتساوي 1 sur 4 MB. غنتكلمو على MB. Et MB égale à 1 sur 2 CB. MB égale à 1 sur 2 CB. خاصني دائما نرد البال حيت بويسك هنا خدام في لي فيكتور خاص واش عندهم نفس لو سونس. عندي سي ام سي بي، سي ام سي بي عندهم نفس لو سونس، وهادو ام بي مع سي بي. ام بي
مع سي بي دونك عندهم نفس لو سونس فوالا. دونك هاد سي او دونك هاد السي اشنو غتولي دونك سي او ايكالا سي ام شحال سي ام قلنا هنا 1 sur 2 سي بي 1 sur 2 سي بي بلس ام او شحال ام او هي 1 sur 4 ام بي 1 sur 4 ام بي دونك هنايا و ام بي هي 1 sur 2 سي بي دونك سي او ايكالا 1 sur 2 سي بي بلس 1 sur 4 فوا غنعوضو هنا ام بي ام بي شحال كتساوي ام بي قلنا هي 1 sur 2 سي بي 1 sur 2 سي بي دو سي او ايكالا 1 sur 2 سي بي بلس هنا شحال 1 fois 1 هي 1 sur 4 fois 2 هي 8 سي بي دونك سي او ايكالا هنا عندي نفس الفيكتور دونك غنعمل به باردون غنعمل به هي غنديرو هنا 1 sur 2 plus 1 sur 8 سي بي نفس الفيكتور دونك اون فاكتوريزي بار ميم فيكتور اللي هو سي بي. دابا شنو غندير بين هادو غنجمع غنوحد المقامات دونك هنا غندير 8 وهنا من 2 ل 8 اون ملتيبلي بار 4 دونك هنا غنضربو في 4 هي 4 بلس هنا 1 فيكتور سي بي alors CE égale 4 plus 1 هي 5 sur 8 CB هي اللي بغينا نبينو CE égale 5 sur 8 CB. ولكن خاصكم دائما تعرفوا المنطق تمشيو بلا لوجيك. اشنو هي لا لوجيك باش كنخدمو هي اشنو عندي فين باغي نوصل يعني لو بوين دو ديبار نحط لو بوين دو ديبار ونرد بالي ديما نعرف لو بوين داريفي فين باغي نوصل يعني شنو هي النتيجه اللي بغيت نوصل ليها ونشوف شنو هي العلاقه اللي كاين بين لو بوين دو ديبار مثلا هنا لو بوين دو ديبار و لو بوين داريفي. دونك فوالا بور لا كاتريام كيستيون بتيت ا. دابا غنمشيو لبتي بي. الوغ بالنسبه لا كيستيون بتي بي déduire que CK égale à 5 sur 8 CA. بويسك هنا عندي ديدوير كو ديما الا قلت لكم دائما اللي عندكم ديدوير يعني غنشوفوا ما سبق شنو عندي قبل. شنو عندي قبل عندي سي او égale à 5 sur 8 سي بي وهنا بغيت نبين ان سي كا égale à 5 sur 8 سي ا يعني اوتوماتيكومون ملي غتشوفوا هنا 5 sur 8 5 sur 8 يعني غتفكروا في المساله ديال لا بروجيكسيون كونسيرف لو كوفيسيون d'alignement ديال لي بوين. اذا غنشوف هنايا اشنو هي العلاقه بين هاد لو بوين دو ديبار جو بو لو كونسيديري كوم لو بوين دو ديبار وهادي لو بوين داريفي. اشنو هي العلاقه بين هادي وهادي عندي نفس الكوفيسيون هنايا مزيان عندي هنا سي داكور عندي هنا او او كا غنمشي هنايا بعدا نطراسي قبيله سمحوا لي راه ما كملتش هنا لا فيغور حيت دابا محتاج نشوف لا فيغور باش نعرف شنو كندير. عندي هنا لا ضغط او دي لا ضغط او دي هي هادي لا ضغط او دي ملي غنطولها غتولي لا ضغط كوب اسي فعلا هاد لا ضغط il va nous couper il va couper لا ضغط اسي دونك هنايا اسي اون كا دونك غنمدد هاد لا ضغط il coupe le point AC en K ها هي K. إذا قلت لكم شنو هي العلاقة بين E و K دونك K هي البروجيكسيون ديال E سور AC وهاد ضغوط هادي باراليل هاد لا ضغوط يعني شنو غناخد لا بروجيكسيون سور AC اي باراليل ا AB. علاش خديت سور AC حيت عندي هنايا هاد لو بوين كا كاين على لا ضغوط AC وعندي هاد دو ضغوط باراليل دونك سوا وهنايا سي
على سي. دونك هاد سي لو بوين سي لا بروجيكسيون ديالها على دروات ا سي هي السينيت. ونشوفوا هاد بي باش نتاكدوا واش البروجتي ديال بي هي ا. البروجتي ديال بي على هاد ا سي فعلا البروجتي ديال بي هي ا. دونك هو هذا الريزونمون. دونك سوا la projection sur AC est parallèle à AB. On a P, on a le projeté d'ILC. Le projeté d'ILC على AC هي C. Le projeté ديال E, البروجتي ديال E على AC. البروجتي ديال E هي K. وعندي البروجتي ديال B هي اللي بقات ليا. البروجتي ديال B على هاد AC. البروجتي ديال B هي A. Et on a CE égale à 5 sur 8 CB. Alors قلنا البروجتي ديال C هي C. البروجتي ديال E هي K égale à 5 sur 8 غتبقى. البروجتي ديال C قلنا هي C. البروجتي ديال B هي A. واش هي هادي سي كا ايكال 5 sur 8 سي ا هي اللي بغينا نبينو. وغندير هنا جوستيفيكاسيون. غندير هنا كار لا بروجيكسيون. شنو قلنا على لا بروجيكسيون؟ كونسيرف لو كوفيسيون d'alignement. Et voilà la réponse ديال هاد la question ou la réponse ديال هاد l'exercice numéro 3. للإشارة هاد l'exercice راه صيفطته لي واحد التلميذة في الواتساب وخديته و دونك ها هو لا كوريكسيون ديالو كيما كتشوفوا. دونك سي نيكست تايم ان شاء الله.